درامات ونهفات وترندات حفل إطلاق عطر بيلا حديد في دبي. رايحين حفلة بيلا حديد، إن شاء الله نقدر كمان نتصور معك. بلشنا. طبعا الحفل شيء أكيد يتصدر الترند، لأنه بيلا جمعت المتنافستين نارين بيوتي وسارة الورع. بلشنا. يلي في بيناتهم دراما وتقليد ومشاكل. هيك يعملوا ميزة تشموا مثلا، انه تقدروا تشموا. ومشان البلبلة تزيد، نارو والسرسورة عملوا matchy matchy. بدكم تفشوني صح؟ ما زبطت المحاولة، دقيت لحدا هنيك قلت له ممكن تصوروا لي بس الناس شو لابسة؟ اكتشفت اني انا كثير overdressed، فغيرت فستاني ولبست هيك شيء. ولبسوا نفس اللون، وإذا بدك عدوك يغار البس له أصفر. رسائل مبطنة. You're sick. You need help. وشفنا بالحفل عائلة البيوتيز نارين وشيرين وسيدرا. فيديو. ونور ستارز واختها بنين. event نفس كان المفروض يكون بهذا المكان اللي رايحين لليوم اللي فيه event بيلا. وكارين وازن ويارا ايوب وساره محمد وساره الورع. She's so cute. وصلت. شوفوني الجمال. قمر ما شاء الله. وصالة المالح حبت تدعم رفقاتها وحطت لهم like، بس يا ترى مشان بيلا انه اجانب على بعض ولا مشان سلفتها شيرين؟ السلفة المكيودة. اما نور ستارز فما فوتت الفرصة واخذت بيلا على زاوية وصارت تحاكيها. لك نور، هي الحركات حافظينها، عم تتعلمي من بيلا مشان brand العطر تبعك. بدنا نفس الذوق ونفس التفكير، صح لو لا؟ يلا بكره بتعملوا انت وبيلا دراما العطور. هدول دموع حقيقيين. وتوينز هضبان يلي بكل عرس له قرص، ايه ما في عرض ازياء او حفل brand الا بيكونوا اول المعزومين. كثير انبسطوا انه شافوا بيلا. I'm so excited to be here with you guys. Thank you so much for having us, Bella. Of course, thank you for coming. Thank you so much. وما في حدا الا تصور مع محمد حديد، معقول هو يلي عازمهم؟ وكان لافت غياب الدكاتره لانا ولين. أنا شفت الدم، أنا صار وجهي أصفر وصرت أبكي أبكي أبكي، وعرفت من وقتها إنه أنا ما بستحمل كمية الدم. وساره ملص best ساره الورع، واليونا يلي مشغوله بتحضيرات ال baby الجديد. تعالوا معي اليوم نجيب baby جديد. وشمس الفارس شكلها بالجامعه. اما شهد مرت خال البيوتيز مختفيه عن المعازيم، ابصر ليش. بتعرف نحن ما بنقصر، بنروح على كل حفلاتهم، على كل عيد ميلاداتهم، وبناخذ لهم هدايا. أكيد، هذا شيء وبنعمل أكيد. واجب. واخر الحفل تصوروا صوره جماعيه مع عائله البيوتي وعائله ستارز وكارين وازن مع بيلا حديد. وعلى ما يبدو ما حبوا ساره تتصور معهم، بس العالم جنت والكل سأل عن ساره، ليش ساره مو معهم بالصوره؟ جمعتهم كلهم بصوره وحده مشان ما يضيعوا وقتها. شيرين كيفت لانه دائما تحاول تقلدها، وهلق شافتها شيء غريب. وانتو برايكم مين يلي شفط الاضواء من بيلا حديد، ولا ما حدا بيطلع له مع بيلا؟